راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا. والله يبداو يشموا ريحه السياجه في السطاد، فاهم؟ انا خرجت والله. صافي كملات كملات، صافي الجزائر على خاطركم. دابا ناشطين بعد الجزائر، دابا فرحانين، حتى الملاعب بديتو كتبولوا فيهم. صافي دابا رجعنا، صافي هادشي اللي كنسواو عندكم. واش دابا هذا هو؟ ما فهمتش انا مالكم، شنو في دماغكم؟ حتى الملاعب كتبولوا فيها. ولكن ما فهمتش انا اللي ربى هذاك الدري. صراحة كما قال تبون، قال لك عدد الجزائريين 90 فيهم في المية ما قارينش، لا يحسن كتابة. هذه هي الطريقة دابا، راه بصح راه حنا دابا في الجملة ديال تبون، حشومه عليكم. وكاين هذاك اللي مشى دار داك ها 18 هو اللي دارها، 18 مراد ولا عمور دار هكا وطاح. صافي واش نتوما هكا؟ واش دماغكم هكا؟ واش نتوما ما قاريينش، ما فاهمين والو؟ وخصكم تقراو اصاحبي، عاد دخلوا المغرب. وراك زعما نتوما راه ما فهمتش انا هادشي اللي كديروا. وكمل هذاك اللي قال لهم هنا في الملاعب، هنا في الملاعب غادي نيكمكم المغاربة. شنو هادشي هذا ديالكم؟ شنو هاد البساله هذيك؟ شنو هاد الاحترام؟ وشنو مالكم في قاريان؟ وكملتها انت اللي متبول دابا في الملعب، اعزكم الله. واش خص اللي يجرك ودنيك ودنيك ودنيك؟ كون خصك انت داكشي ديال الصريمه، اللي كدير هنا يديروها لك ويقودك اش ويديك لعند الحيوان، يديك تما يربطك مع البقر ولا مع الحيوان. علاش؟ الحيوان هما اللي كيديروا pipi، تمشي لتما دير pipi. اما حنا الملعب راه عندنا نظيف وانقى منك يا مسخوط الوالدين. وهاد كيضحك لك ها اي ليلة تبولت. ولكن برافو الامن، العز الامن اللي قبضوه، والله الا العز هنا باش تعرفوا روح الوطنية والامن. الامن دائما ما شاء الله لكم بالمرصاد، غير ما تزربوش. وهذوك اللي هذاك داك اللي دار هكا بحال هكا وطاح ضحك على داك المشجع ديال الكونغو، راه خص الكاف الصراحة تحاسبوا، تعاقبوا واحد المعاقبة اللي هي كبيرة بزاف. وهذاك عاود كذلك اللي استهزأ بالمغرب ودار لنا بحال هكا هنا غنيك امكم ياك، حتى هو خصو محاسبه. وكذلك هذاك المصري حتى هو خصو محاسبه، لان راه حشومه تستهزئوا بالجمهور المغربي ولا اي جمهور في العالم. واش هذه هي الاخلاق؟ وما يمكنش. وصيروا معانا، لا حول ولا قوة الا بالله. اين نقريوكم؟ حتى تبون قال لك العديد من الجزائريين اميين لا يحسنوا كتابه ولا قراءة، وانتم بصح كديروها وحنا نقبلوا على بالكم ديما. حشومه كاع، الله يعاون.